هنايا عندي واحد الثوب ديال الملحفه فيه 3 متر على متر ونص، متر على متر وخمسين. شديتو طويتو على 4 تنكيس وخليت 28 حتى 29 سنتيم. 28 ها هي فين حطيت السنتيم دابا قدامكم. ها نتوما كتشوفوا الثوب طويتو هكا، وهاد المسافة هذه اللي كنعبر دابا من الثنية الفوق حتى لحد هنايا، ها هي تما 28 سنتيم. عندي 28 سنتيم كنخليها للكمام، وكنشدو كنصلحو مزيان حتى كيتصلح، وغنبدا معكم الفصاله ان شاء الله. ما خصوش يكون مكمش باش ما يجيناش الديكالاج في شي طرف ديال الكسوة. مصلوح باقي بارد كنورك عليه باش تصلح ليا داك الثوب. راكم عارفين الثوب ديال الملحفه شي شوية صعيب في الفصاله. المهم بغينا نتعلموا معكم هذا الموديل هذا، كان عندي هاد التوهيب قلت بلاتي نتعلم معكم فيه. هاد الجهة اللي كنصلح دابا هي اللي غنفصلوا منها، هي اللي غنحطوا فيها العبار ديال الكتاف وديال التركيز. خصها تجي مقاده نيشان. الثوب ديال الملحفه خصك ضروري تجري بالمصلوح باش يلا يتقاد. انا خدمته معكم مقلوب الوجه ديالو، بنيتو على الداخل باش ملي غنحط الطباشير ماشي مشكل، ماشي بحال الوجه ديال الكسوة. وهاد الثوب انا فايته ليا صبنته وضربته بالمصلوح ديال الزنقة، عاد جبتو عاوتاني كنصلحو في الدار حيت كان محطوط شي ايامات، عاد قلت نفصل فيه وجبتو كنصلحو. الثوب كنطويوه على التنكيس. هنايا غنهز العبار ديال الكتاف، الكتاف عندي 40 غندير 20، ها 20 والدوره ديال العنق غندير فيها 7 سنتيم. هنايا التركيز غنهبط ب27، 27 باش غنهبط هنا في التركيز. هنايا عندي في الستر 30، غنعبر 30 وغنعلم ندير علامة وغنهبط من التركيز ب14. دائما كنهبطوا ب14، الا بغينا نديرو جوج قطعات كنهبطوا ب14. انا غندير البياسه ديالي فيها غير جوج قطعات، ما غاديش ندير 3 القطعات، غندير صدر وجوج قطعات. هنايا عبرت واش نفس العبار اللي عندي ولا لا. كنتاكد من العبار واش هو هذاك. وكنسطر، تندير السنتيم وكنسطر به. الخط هنا ما باينش، انا كان كيبان ليا مزيان ولكن التليفون باش صورت ما شدش ليا مزيان، ما جاش الخط باين مزيان، ولكن في الفصاله راه باين. المهم نتوما تبعوا غير الطريقة وغيبان لكم. تكوني كتشرطي في الثوب ديالك تيبان لك. ها هو هنا التركيز. انا واخا عاودت درت الخط ما كيبانش. الثوب حتى هو فيه ال bleu marine واحد شوية ال saumon باهت. انا سطرت التركيز ديالي. تنعبر واش نفس العبار ولا لا. هنا غندور الدورة ديال التركيز، mais غندور بالمقص، ندورها بالطباشير باش نجي ندور direct بالمقص. ها هو هذاك العبار ديالنا. نتوما شفتو الثوب كتقيسيه تيهرب. انا عندي العبار ديال الحزام. ودابا القطعة الثانية غنعبرو غنديرو فيها 50 سنتيم. غنبدا نهز من هنا العبار وغنزل. هنا كيبان لكم السنتيم مايل، راه ما مايلش، هو هذاك مقاد. التصوير جا شي شوية مائل. عبرت الطول ديالي، لقيت القطعة ديالي فيها 1.50 متر. ندير 50 سنتيم في القطعة الثانية، هي هذه القطعة الثانية ندير فيها 50 سنتيم. انا راه هزت 10 ديال السنتيم في القطعة. هذه القطعة الثانية غنعبروا القطعة الثالثة غنزيدو فيها حتى هي 10 سنتيم. ها هي 10 سنتيم زايدة من هنا حتى لهنا 10 سنتيم. ها هي 10 سنتيم اللي زايدة. وغنهبط داكشي اللي بقى ليا ديال الثوب كامل غنهبطو، غيولي هو القطعة الثالثة. يعني هنا الفوق القطعة الاولى والقطعه الثانية والقطعه الثالثة. هنا غنهبط 3 سنتيم ديال الكتف وغنجي نسطر، واخا كنلقى صعوبة. هنا 7 سنتيم ديال العنق، دوره العنق 7 سنتيم. تندور بحال هكا شوية، نقور واحد شوية. هنايا غنميل 3 ديال السنتيم باش تجيني الهبطه ديال الكتاف. انا غنطراسيها، نتمنى تبان ليكم مزيان. ها هي باينة. دابا غنبدا نقطع. انا غنقطع الدورة ديال العنق. وهنا غنقطع الكتاف. الهبطه ديال الكتاف هذيك اللي كنقطع. كنقطعها بالمقص عادي باش كنقطع، هانتوما شفتوه. غندور دابا نقطع التركيز. ها هي الدورة ديال التركيز. غندور دابا هنا، ونعاود ندور نكمل حتى الحزام. عندي 14 سنتيم تما الحزام. وغندور دابا القطعة الثانية، هي هذه فيها 10 سنتيم ديال الزيادة، هي هذيك 10 سنتيم اللي قلت لكم غنزيد، هي هذه 10 سنتيم زيادة باش ندير هنا. غنقطع القطعة الاولى باش نعزل القطعة الثانية. هذيك 10 سنتيم هي الزيادة ديال الكشكاشه، ديك 10 سنتيم هي الزيادة ديال الكشكاشه. هنا وصلت حدا هذيك 10 سنتيم، ها هي القطعة الفوقانيه بوحدها، وغنجي نقطع القطعة الثانية حتى هي، وغتبقى ليا القطعة الثالثة فيها حتى هي 10 سنتيم زيادة. نجي هنا نقطع القطعة ديالي الثانية باش نعزلها ما كنفصل على الارض، ما كنلقاش راحتي في التقطاع بالمقص، كنمشي نيش انا مع هذاك الخط. كيبان لكم مائل، راه غير في التصوير كيبان مائل. دابا نكمل تقطاع حتى لتحت. انا خليت ديك الحاشية ديال الثوب، ما عندي ما ندير بها، قطعتها. عندي غرض ب10 سنتيم زيادة، بركة عليا بلا ما نديرها ثاني واسعة بزاف. انا كملت، ونرجع للقطعه الثانية نهبطها. هانتوما كتشوفوا القطعة الاولى والثانية، القطعة الثانية بالزيادة ديال 10 سنتيم. الثوب مزوق ما كيبانش مزيان. ها القطعة الثانية هي فيها زيادة 10 سنتيم، ها نتوما كتشوفوا هنايا. القطعة الأولى ها هي، ها القطعة الثانية، وها القطعة الثالثة باينة، ثلاثة القطعات تما باينين. كنتمنى ان شاء الله يكون الفيديو ديالنا واضح وباين، واللي ما فهمتش شي حاجة تكتبها ليا في التعاليق باش مرة اخرى ان شاء الله نوريكم. دابا غنفصلوا الكمام ديالنا. الكمام بغيتهم غندير ليهم لاستيك، غادي ندير فيهم 50 سنتيم. ها هي دابا عندي الكمام، حنا دابا كملنا 50 سنتيم. غندوز للتركيز ديالكم، الجهة اللي غتلصق منها لكم مع التركيز ديال البياسه نديرو فيه 29 سنتيم، نديرو خط مائل هكا، ونقسم هذاك العبار ديال 29 على النص يعطيني 14 ونص، ونقسمو هنا نعلمو على النص باش غادي ندير داخله في خارجه باش يعطيني كم. وهنايا النص الثاني غندخل هانتوما كتشوفوا. دابا غنقطع من هنا الكم ديالي، غنبدا من هنا وغندير واحد الدائرة شوية صغيرة، ندور غير شوية على الخط اللي حطيت، نوصل للنص ونعاود ندور للجهة الاخرى. الكم ديالنا غنعبروا ليه راس الكم، غندير فيه 20 باش تجيني فيه حتى هو البليات، تجيني فيه الكشكشه. ندير ليه لاستيك ولا غندير ليه باندا عريضة على حسب. الا كنت غندير ليه باندا عريضة غنعبر الباندا وغنقصها من راس الكم. المهم ملي غنبغي نمونطي هاد البياسه راه غنصورها معكم ان شاء الله. وهنا الكم ديالي مفصل، وتنتمنى ان شاء الله يعجبكم.